بس كيفاش يتعداو هنايا العباد، مش ما يقصوش عليهم. ممكن فما شكون بالدرابوات غادي. هذيا Casa de Julieta، هذيا دار جولييت تاع روميو وجولييت. فرج داخل كيفاش حالف به يا غيبتك يا روميو. احنا طالعين بالدروج وفما هاكا اسانسور اللوطة، ومن احنا طالعين دروج الطول الكل تشوف واحد تعب. فرج اصحابنا دخلوا البشر ولا لا. حق الاجواء عالمية، منظر مش normal. عسيرو قاعدة كيما هكا مع ال vue هذي مع ال sunset. عسلامة الناس الكل، أنا تو قدام دار جولييت في فيرونا إيطاليا. يبدأ الفيديو متاعنا، ما تنساوش الكل follow وكال like. يلا. أول زيارة بدينا بها هي أرينا دي فيرونا اللي تشبه ياسر الأرينا اللي موجودة في روما وموجودة في الجم، كيف كيف كيما مسرح الجم. هنا يزيد يعملوا des festivals وأشهرهم أوبرا festival اللي يبدأ في نص جوان ويقعد لآخر سبتمبر. هوني زهراء، والشارع ذا كله بوتيكات تاع حوايج تاع كل شيء، كله des boutiques. عسير قاعدين يعملوا كويس. قاعدين يعملوا في course يجري. نحن في البلاصة هذيا في ال vue هذي فيرونا. برشا برشا هذي. بس كيفاش يتعداو هنايا العباد، مش ما يقصوش عليهم. ممكن فما شكون بالدرابوات غادي، juste كي يبدا ما فما حد هاكا يجي تو باش يجيو باش يقصوا، ما عادش خليو حد يتعدى. هاي برا ونحن زاد باش نتعدي، خلينا نشوفو نتعدي. موقفين. تعدينا نجري. تعدينا نجري وحاسيلو شبيبة، حاسيلو مش normal فيرونا، ما تخيلتيش هكا مزيانة الحقيقة. هذايا تصور معايا مزيانة البلاد مش normal، خرجوا عالمية البلاد مش normal. تفرجوا ال architecture، تفرجوا في الدنيا. عالم تو حصير باش نطلعو لل tour، نراكم الأسواق. هي ب 4.5 يورو، الأخرى متاع مخبيليك الأرينا هي ب 2 يورو، وبين 18 و 25 3 يورو. احنا مراسكين عسيرو كلنا pass واحد، كلنا مدافعين 3 يورو ما عاد تفرج. حسيرو تطلع كسوب بالاسانسور. نحنا طالعين بالدروج، قالك كاسح. عسيرو نحنا طالعين بالدروج وفما هاكا اسانسور اللوطة، وما نحنا طالعين دروج الطول الكل تشوف ال vue هذاك الكل طالعين بالدروج، ساقينا دقت قد واحد تعب. هاي مع Saint-Valentin. توا عاملين هكا الوحدين. اما تشوف فيرونا الكل من فوق. تفرج تفرج هاك قلت لكم مع Saint-Valentin. تفرج عاملين هذا فزدينو بهالحديد هذا مشبك، فزدو علينا ال vue. حق تشوف فيرونا الكل. هاي الحاجة بحذايا تصور قاعد خلي تتمد رقم غاديك ومنا زاد يصيروا من كل شيرة، منا توليك شيرة الأخرى. هذاك اللي مقبلك اللي يجريهم غاديك، نحن متعدين من غاديك. هاوكا غادي عالمية vue تلعب حقيقة. juste ال barrière الحديد هذايا هلكو لما sinon tour ابداع. فما زاد هذايا الفوق مسكرة. وتزيد تطلع فوق مسكرين. زيد نوريكم من البيوت. هاكم غاديك قاعدين يجري. هاكم ريتهم هذوكم، هاو منا اوضح هذوكم، هاو ركزوا هوني هذوكم تاع قلت لكم كيف هاكا العباد مفهماه. تو كيف تعديو العباد يوقفوه، تو باش تكمل اللي بالازرق هذاك خليو العباد تتعدى. تو تاكليتها هذيك فما حاجة باهية. هاو منا كل ما تغزل كل شيرة تلقاها مزيانة، ولا بروجولية مزيانة فيرونا، متخيبش الحقيقة كل بلاصة متخيبش هكا تطلع مزيانة، لين نتوقع حاجة واو تطلع عادية. كل في حبس هو برجولية مزيانة. فرد وصحابنا دخلوا البشر ولا لا؟ وما عندك carte étudiant حاسيل واحنا نسينا ندخلو بلاش. نحي الفلتر، نحي الفلتر يا ودي خن يوسف. نحن حاولنا معاه ورثة 6 اورو ولا لا؟ 6 اورو ندخل في حاجة أخرى فيه. اش ما خلصت؟ تقوليش خلصت. الماراثون وفيك قاعدين يلمدوا في البريالات، يلمدوا في كل شيء. هذا وين موقفك تعدينا ذاك الكتور اللي طلعنا له. هو الفطور نتاعنا كباب. هذيا Casa di Juliette، هذيا دار جولييت تاع روميو وجولييت. هاي هون فرج الصف معبي وش ما باش تدخل غاديك. فرج هذيك ذالي جولييت donc يتحرشوا بها قاعدين. منا قالك الطل تبدا واقفة غاديك في البلكون هذاك السنة في روميو قال ويبداو يقفوني. استنى فيه. تفرج داخل كيفاش تحرش بها. يا غيبتك يا روميو. الناس الكل خاذ الصف باش تتصور مع تمثيل جولييت وتقول لك العادة لازمك تتحرش بها. نحن توا نستناو في الفطور نتاعنا باش نتصوروا زين. OK. باش عائلات صغار كبار. أنا توا في Ponte della Vittoria. خرج ال view هذايا محلاه، هذايا بالضبط تشبه نتاع فيرنسيا. العباد اللي تعرفها ولا شفتها حسيلو تشبه هذايا نتاع فيرنسيا شويبة مش normal. وبعد حسيلو باش نطلعو لفوق نحنا غاديكا، وبعد تشوفو ال view بالحق مع ال sunset عالمية. هذايا Pont Pietra، هذايا تو ماشيين باش نطلعو الفوق فوق من غاديكا باش نشوفو ال sunset من غادي. حسيلو بلاصة شبيبة، ال pont هذايا معروفة على الاخر. حسيلو الاخرى ال Ponte della Vittoria مشيرة من هنا باش نطلعو كيما قلت لكم من الفوق. هكا déjà بدات الشمس هكا تغرب شوية، نجيو مع الطلعة بالضبط. باش نطلعو الفوق نتفرجو كيما من قبيكا في ال tour. غاديكا حاجة vue مش normal، توا ال vue أحلى مع الغروب، شي حاجة عالمية. خليكم معي لآخر الفيديو. بالحق الأجواء عالمية والمنظر مش normal. فرج الصور وغاديك. OK هذه مدينة الرومانسية فيرونا، كيما فينيس هذه مدينة روميو وجولييت. إذا ماكم شفتوا دار جولييت تاع Casa di Juliette. باش نطلعو حاسيلو من الدروج هذايا لل view، خليكم حاسيلو معايا. الكل طالعة. هون عملنا شتر، مازال شتر الاخر باش تكمل تطلع الفوق. هما حاسيلو كل الكوب. كي لور. كل هكايا partout كما قلت لكم، مدينة الحب وال amour. كنت نجم تطلع ريت هذاك اللي هابط téléphérique، والا تطلع بدروج. هذايا ال vue. هيا سيرو برشا عباد كلها طلعت الدروج هذاك، juste هذا المنظر هذا. انا اللي تصور هاك الشمس قاعدة تغرب من غاديك، منظر ولا اروع. سيرو قاعدة كيما هكا مع ال vue هذي، مع ال sunset، vue عالمية تفتق. فرجو هون التعب اللي تعبناه والدروج اللي طلعناه ولا الكل. تصير تشوف فيرونا الكل، لازم توصل تشوف بولونيا وتشوف السويد من هنا. هذيك هاكا ال tour اللي طلعنا من قبيليك، تشوف فيه زيادة بالقدية. ما هنايا حاجة أخرى، تشوف كل شيء هنا. هاكا ال canal هنايا، وهذاك هذايا حاسيلو كال pont de Vittoria، والاخرى della Vittoria من غاديك نغطي عليها juste الشجرة. vue عالمية. ركشة هنايا حاسيلو هكا وانتي قاعد تتفرجها هون، تتشيش بالفلوس. شوية شوية مع الشمسيات. صنايع الجو. الأجواء. هاكا غاديكا كنا نحن الفوق وتوا هبطنا. ان شاء الله تكون الفيديو عجبكم، ان شاء الله عجبتكم فيرونا. برجولية انا عجبتني مش normal، متخيلتيش هكا، و parmi احسن البلايص اللي مشيت لهم. تشبه صحيح الفرنسي اما خير برشا، ارخص في برشا حاجات. فرنسي غالي على الاخر، هنايا ارخص. الحق شبابه على الاخر. ما تنساوش ال like وال follow، ونشوفكم في فيديو اخر. تشاو.